اللي تديله حاجة وما يقدرهاش احرمه منها على طول، سواء مشاعر أو أي حاجة تانية. وانت بتعمل كده مش عشان تعلمه ان انت ما بقيتش مضمون، ولا عشان تعلمه ان انت ما بقيتش مباح، لا خالص. انت بتحرمه من اقل صلاحياته، ومفيش ضمانات للحاجة ان هي تفضل مباحة مستباحة كده. مفيش صلاحيات، مفيش، ما عنديش، ما تلاقيش. فانا بحرمك من اقل صلاحياتك ان انا بطلت الحاجة دي تماما. مش دي اللي انت بتتعالى فيا عليها ومعتبرها حق مكتسب، وشايف ان انا ما اقدرش احرمك منها لاني ما اقدرش اعيش من غيرك؟ لا يا حبيبي، شكرا. لا يا حبيبي، ما تلزمنيش ولا تنفعني، ولا عايزها تكون موجودة، علشان انا لسه مش هقعد افكر. لان انت كده بتأذيني بدون احساس. انا مش هقعد افكر في حتة ان انت هتتغير عليا ومودك هيتغير عليا وان انت هتخش في قوقعة لوحدك، فان انا لازم احاول عشان انت تطلع من القوقعة، او انت دخلتي في القوقعة فانا لازم احاول معاكي. هو وجود اتنين مع بعض ليه؟ عشان الرحلة الشاقة تعدي سوا، عشان نقسم همومنا سوا، علشان نقسم اوجاعنا سوا، علشان نطور من بعض فنوصل لمرحلة اعلى واقوى ونبقى منتميين لبعض. مش كل واحد بقى يروح يحل لي مشكلته مع نفسه، كل واحد بقى يروح يشوف حاله، وبعد كده نرجع بقى وقت الانبساط، وقت المشاكل بندي بوز لبعض. طب حبيبي، يعني انا ما عنديش مشكله خالص ان انا اديك السبيس بتاعتك، وانت كمان كراجل هتديها السبيس بتاعتها، بس احنا حرف النون في العلاقه. فلو احنا مش قد ان احنا بنشيل مع بعض، بنحل مع بعض، بننبسط مع بعض، يبقى ملهاش لازمه. لو انت فاكر انه مرحلة البلاتو أو مرحلة الهاني مون بيريد هتفضل شغالة وإن العاطفة والغريزة هتفضل موجودة، لأ، كل ده بيروح. اللي بيفضل إن أنا وإنت في توافق ما بيننا، وتقبلنا بعض وحبينا بعض حب مش مشروط، وهو ده الهدف. لكن إن أنت تمنعني من شيء أو تتغير عليا، فخد أقل صلاحيتك، سلام.